شلون خلفوا كلب ناجنا على ابونا والخلف. ما اسمع. كليب كلا اشلاك. صار حسام، هسه احمد قاعد يطبل، احمد طبل. سنتين. هسه راح. سنتين راتبي ما اعطوني اياه. منو ما انطاك الراتب؟ الدواعش كلاب ولد كلاب. اسمع، بدا. وخشوادي. والله اللقاء صحفي، التقى ويا احمد، بدا مباشر. الكلاب. زين، متى ترجعون؟ نرجع ولا سنتين ولا عقب باكر ولا باكر من قهر الدواعش. ليش ما ترجعون ليش؟ من قهر الدواعش. زين، ليش ما ترجعون ليش؟ من قهر الدواعش. ادري، ليش ما ترجعون؟ من قهر الدواعش. ايه، ونو ليش ما ترجعون؟ ليش ما ترجعون؟ نرجع. عندكم بيت؟ ايه، كانت تفجر. منو فجروا؟ احمد طبل صور. دواعش. سامي يقول. الدواعش. ايه. كلاب. ايه، والحشد والجيش ايش بيهم؟ صورين. منصورين؟ ايه. تروح على الحشد؟ ايه. شو تسوي؟ اصير يوشك فارس. ها. ايه. إيه، وين تروح تداوم؟ اداوم يوشك فارس. ادري، وين تروح؟ على الموصل؟ ايه، اروح على الموصل. زين. اول دباب عارض. أول.